في قاعدة أو ظاهرة بيسموها تأثير دانينج كروجر. القاعدة دي بتقول إنه أو دانينج كروجر ده اللي هو الطبيب النفسي بيقول إنه المشكلة الرئيسية في العالم الحديث إن الجهلة والأغبياء يثقون بأنفسهم تمام الثقة، بينما العلماء والأذكياء مترددون يملأهم الشك. عاوز يقول في شرح هذه الظاهرة يعني إنه الشخص الجاهل أو قليل الخبرة والمهارة أو قليل المعرفة بمجال معين دايما بيبقى شايف نفسه أعلى من مستواه الحقيقي، ودايما بيبقى بيميل إلى إنه يقدر مهاراته تقدير أعلى من الحقيقي بكتير، وده بيوقعه في وهم الأفضلية والتفوق في الموضوع دوت. بينما الأشخاص الأذكياء والأكثر خبرة ومعرفة بأمر ما يعتقدون أن مستواهم أقل من مستواهم الحقيقي، ويعتقدون أن الأشياء التي يعرفونها أو يفعلونها بسهولة هي بالضرورة سهلة، وسهل أن الناس تتعلمها وتعرفها يعني. لذلك بيميلوا أكثر إلى التواضع والتردد والشك في معلوماتهم باستمرار، علما منهم كلما زادوا في العلم والخبرة أنه دايما هناك من هو أعلم منهم. الحقيقة المقدمة اللي أنا قلتها دي دلوقتي اولا عاوز يعني اعرف مدى اتفاق حضرتك مع الظاهرة او التأثير دوت ايه؟ لا طبعا هي يعني نقطة كويسة جدا حضرتك أثرتها، إن فعلا الناس كل ما بتزيد في العلم وكل ما بتكبر في القيمة وكل ما بتزيد تواضعا يعني. بينما الناس اللي هي ما بتعرفش أو لسه بتبتدي أو كده، اللي عارف اللي هو يبقى داخل فارد صدره. تمام، بيبقى مظبوط. داخل فارد صدره طبعا. فطبعا كل الناس ما بتكبر، لا طبعا يعني أساتذتنا الكبار اللي احنا نعرفهم متربيين على ايديهم، لا كلهم يعني سماتهم الأساسية التواضع. تمام وكتير منهم يقول لك ما اعرفش، او لا انا لازم ارجع اقرا واقول لك تاني. تمام. يعني فبتاخد حتى منه المعلومه، خلاص هي زي ما هو قال لك كده هتبقى كده فعلا. هو ده بالذات اللي انا عاوز اتعرض له. يعني بالظبط. انا اقل من ان انا اقيم حد او اقول عليه انه قليل الخبرة او جاهل او لكن زي ما حضرتك قلت دلوقتي، اساتذتنا اللي اتعلمنا منهم دايما لما تيجي تسأله سؤال فيقول لك اعتقد كذا او الافضل كذا او خلينا هو مش نشوف اذا عارف، كان هرجع ممكن. اتاكد اكيد. لكن دايما الشخص اللي هو دايما في قاعدة او حكمة بتقول كلما زاد علمك كلما قل انكارك، وكلما قل علمك كلما زاد انكارك. يعني انت لو عندك خبرة قليلة او علم قليل فبتقول ايه، لا دي غلط، لا دي غلط. لكن كل ما بتكبر في العلم بتعرف ان دي مش غلط ودي مش غلط ودي مش غلط، بس دي افضل من دي ودي افضل من دي.